يا صباح الفل، هكلمك النهاردة عن واحد من أكتر الشخصيات المحيرة اللي ممكن تسمع عنها. محير في تأثيره ومحير في إصراره على النجاح والوصول لأهدافه، بل محير أكتر في خياله وفي موته وفي الأسرار اللي سابها بعد موته. المخترع اللي غير شكل العالم والساحر اللي أبهرنا باختراعاته واكتشافاته. هكلمك النهاردة عن نيكولا تسلا. أنا نادي ودي حلقة جديدة من فكرة الصبح. في البداية عاوز أرحب بأي حد جديد بيشوفني لأول مرة، وعاوز أقولك باختصار كده أنا بقدم هنا في فكرة الصبح أفكار هتساعدك على تغيير حياتك للأفضل. فلو مهتم بالنوع ده من المحتوى ما تضيعش الفرصة وانضم لينا من خلال الاشتراك في القناة وتفعيل النوتيفيكيشن. زي ما قلت في المقدمة، نيكولا تسلا واحد من أكتر الشخصيات المحيرة فعلا، ولو قعدنا ندور وراه مش هنخلص من كتر القصص والنظريات، خصوصا إن في كتير من الأسرار والحقائق تم إخفائها عمدا من جهات وأفراد غير معلومين. وعلشان كده في الحلقة دي هقدم لك تسلا من منظور مختلف، هركز فيه على محطات وتحديات مهمة في حياته علشان نفهم شخصيته أكتر ونحاول نطلع من المواقف دي بوصفة نجاح تساعدنا في حياتنا عموما. حابب أبدأ من المشهد الأخير واللي كان في 7 يناير سنة 1943 لما اكتشفت واحدة من عمليات النظافة في فندق نيويوركر رجل ميت في الغرفة رقم 3327. وطبعا إدارة الفندق بلغت الشرطة بالحادث فورا، ومن المعروف في حوادث زي دي عموما إن بيجي الشرطة والنيابة ويتولوا التحقيقات. لكن الحادث ده تحديدا ما كانش فيه بس شرطة ونيابة، لا ده كان فيه فريق من جهة أمنية غير معروفة اتولى زمام الأمور، واللي منع انتشار الخبر لمدة 3 أيام كاملين عشان بعدها تعلن أمريكا عن وفاة واحد من أعظم المخترعين في التاريخ، نيكولا تسلا. بتبدأ الحكاية بميلاد طفل صغير، وتحديدا في 10 يوليو 1856. تسلا اتولد في كرواتيا واللي كانت وقتها تابعة للإمبراطورية النمساوية. والده كان كاهن في الكنيسة وكان بيعد وهو صغير إنه يكون كاهن زيه. فترة طفولة تسلا ما كانش فيها أحداث كبيرة غير حدث واحد وهو كان وفاة أخوه، وبيتقال إن الحدث ده أثر على تسلا بشكل كبير جدا ويمكن يكون سبب من أسباب عبقريته. تسلا كان عنده ميزة مش موجودة عند معظم الأطفال في الوقت ده، وهي وجود مكتبة ضخمة جدا في بيتهم وفيها كتب في كل المجالات تقريبا، وده خلى تسلا يقرأ كم كبير جدا من الكتب وهو صغير. أما الحدث الأكبر واللي كان نقطة تحول في حياة تسلا لما اتصاب بالكوليرا وهو عنده 17 سنة، وكلنا طبعا نسمع عن مدى خطورة المرض اللعين ده. ووقتها ما كانش حد يتوقع ابدا ان تسلا يقوم منه، حتى باباه ومامته كانوا خلاص فاقدين الامل بسبب سوء حالته، لكنهم اتفاجئوا بطلب غريب من تسلا بيقول فيه لباباه ممكن لو قمت من المرض ده تسمح لي ادرس الهندسه. وطبعا في موقف زي ده ما كانش قدام باباه غير انه يوافق، والغريب بقى انه من وقتها بدا يتحسن فعلا لغايه ما تعافى تماما. وفعلا في سنه 1875 التحق تسلا بالجامعة، وكان متفوق جدا في دراسته وتحديدا في السنة الأولى، لكن بسبب ظروفه ما كملش الدراسة وخرج من الجامعة قبل التخرج بفترة بسيطة علشان يبدأ بعدها فترة تخبط صعبة جدا في حياته. بيتقال إن في الفترة دي أدمن القمار واضطر يشتغل في حاجات كتير قوي علشان يغطي مصاريفه. وفي الفترة دي اتوفى والده وده أثر عليه بتأثير سلبي كبير جدا. وفي سنة 1882 سافر تسلا لفرنسا عشان يشتغل في شركة إديسون، وبسبب ذكائه واجتهاده اترشح إنه يسافر أمريكا عشان يشتغل هناك مع إديسون نفسه، وده كان سنة 1884. وبعدها بفترة بسيطة تواجه توماس إديسون مشكلة كبيرة في مشروع الكهرباء اللي كان بينفذه. علشان يلاقي عرض من تسلا بيقول له أنا ممكن أحللك المشكلة دي، فإديسون قال له تمام حلها، وأقول لك على حاجة كمان، لو حلتها ليك مكافأة 50,000 دولار. المبلغ وقتها كان كبير جدا وده خلى تسلا يشتغل بإيده وسنانه زي ما بيقول. وبعد فترة من الشغل والمعافرة فعلا لقى تسلا حل مشكلة إديسون، لكنه اتصدم صدمة كبيرة جدا لما راح له بالحل، لأنه ساعتها عرف منه الحل وقال له أنا كنت بهزر بخصوص المكافأة. وهنا يقرر تسلا إنه يسيب الشغل في شركة إديسون ويبدأ في تأسيس شركته الخاصة. وبسبب احتياجه للتمويل قدر يقنع 2 من رجال الأعمال وقتها إن هم يشاركوه، وفعلا يأسس أول شركة ليه سنة 1886. وعلى الرغم من نجاح الشركة لكن الشركاء ما عجبهمش أفكار تسلا وما حبوش يستثمروا في أفكار جديدة فقرروا يطردوه. ومش بس طردوه، ده كمان احتفظوا بكل براءات الاختراع لانها كانت متسجله باسم الشركه. دخل تسلا وقتها كان ابتدى يتظبط وبدا يحس بالراحه في المعيشه، لكن موضوع طرده من شركته ده رجعه تاني لنقطه الصفر، وتقريبا بقى في الشارع وما كانش قدامه غير انه يشتغل كعامل حفر في مشروع توصيل الكهرباء اللي كانت بتنفذه شركه إديسون.
تسلا كان مهووس بالكهرباء، وكان بيتكلم مع العمال اللي معاه على ان مشروع اديسون فيه مشاكل ومكلف جدا، وان عنده مشروع افضل بكتير لنقل الكهرباء وبتكلفة اقل. ويسمعوا المشرف بتاعه ويبتدي يتناقش مع تسلا عن مشروعه، وبعدها يقرروا الاتنين يأسسوا شركة عشان ينفذوا مشروع تسلا. وفعلا يبدأ نيكولا تسلا يعلن عن مشروعه لنقل الكهرباء من خلال التيار المتردد، واللي بدأ ينافس بيه مشروع توماس اديسون اللي كان بيعتمد على نقل الكهرباء من خلال التيار المباشر. علشان بعد كده مشروع تسلا يلاقي اهتمام كبير من جورج ويستنج هاوس، واللي كان واحد من المستثمرين الكبار في مجال الكهرباء وقتها، واللي اتفق مع تسلا انه هيشتري منه كل براءات اختراع الكهرباء. ويبداوا الاثنين حربهم مع توماس اديسون، واللي اتسمت وقتها بحرب التيارات، واللي انتصر فيها التيار المتردد بتاع تسلا لانه بينقل الكهرباء لمسافات طويله وباقل تكلفه. تسلا وشركه ويستنج هاوس اخذوا حق توليد الكهرباء من شلالات نياجرا، وده طبعا ضايق توماس اديسون، ويقال انه انتقم منهم بحرق الشركه بتاعتهم. اللي يعرفه أغلبية الناس عن تسلا إن كل مجهوداته وأبحاثه كانت في مجال الكهرباء، لكنه قدم حوالي 700 براءة اختراع في مجالات مختلفة، وبيتقال إن براءات الاختراع اللي اتسرقت منه كانت أكبر بكتير. تسلا كان عنده حلم مشروع إنه يقدم الكهرباء للعالم كله لاسلكيا بالمجان، وعلى الرغم من إن المشروع ابتدى فعلا بتمويل من جي بي مورجان، لكنه في النهاية وقف تمويل المشروع بحجة إنه هو مش هيستفاد ماديا منه. تسلا كان عنده نموذج لاختراع سيارة كهربائية، لكن لسبب غير معلوم المشروع ده ما اتعملش. تسلا كان ليه أبحاث في الطيران والتحكم عن بعد في السفن والمركبات، وأبحاث في تغيير المناخ وغيرهم من الأبحاث اللي بيتقال إنها بقت اختراعات موجودة دلوقتي. والبعض بيفترض إن الاختراعات دي اتسرقت من أبحاث تسلا اللي سابها بعد ما مات. ولأننا مش برنامج وثائقي اتكلمت بس عن أجزاء صغيرة من حياة تسلا علشان ناخد منهم اللي يخدم فكرة البرنامج بتاعنا، وهو سر نجاح تسلا نفسه. فقصة نجاح وعظمة تسلا تتلخص في الكام نقطة دول. تسلا كان واحد من أرقى العقول البشرية في التاريخ، لكن عبقريته دي ما كانش ليها أي لازمة من غير مجهوده وإصرار. من أول إصراره مع والده علشان يدخل كلية الهندسة، ومرورا بقى بالتحديات اللي واجهته والإخفاقات والمشاكل، لكنه في كل موقف كان بيكون عنده إصرار إنه يقوم ويكمل وينجح، وبذل كل اللي يقدر عليه من جهد علشان يوصل لهدف. ما استكبرش إنه يشتغل كعامل حفر لغاية ما يرجع تاني لمكانه. ويمكن أعظم فرصة جات له وهو شغال في الشغلانة دي لما جات له فرصة تأسيس شركته التانية، واللي اشتغلت على مشروع نقل الكهرباء. والنقطة دي تحديدا بتاعت الفرص اتكلمنا عنها في حلقة تميمة الحظ، لازم تشوفها. فانت بقى لو عندك هدف في حياتك فدي حاجة كويسة جدا، بس لازم تسأل نفسك سؤال: هو انا ببذل المجهود الكافي علشان اوصل له؟ طب عندي الاصرار اللي يوصلني للنجاح اللي انا عاوزه؟ تاني واهم سبب من اسباب نجاح تسلا انه كان عاوز يفيد الناس فعلا، لدرجة ان اكبر مشروع في حياته وكان حلم حياته انه يوصل الكهرباء للعالم كله لاسلكيا بالمجان. والمشروع ده تقريبا ما كانش هيحقق له اي ربح تماما. كمان كان بيكره الحرب وكان نفسه يساهم في انهاء الحروب، ويقال انه كان شغال على مشروع هيتيح للدول تأمين مجالها الجوي من خلال الكهرباء، وانه كان عاوز يدي مشروعه ده لكل دول العالم، وبالتالي فكل الدول هتقدر تأمن نفسها من اي عدوان. فانت كمان لو عاوز تنجح في اي منتج او خدمة انت بتقدمهم، خليها فعلا تكون مفيدة للناس. وزي ما قلت لك قبل كده، عاوز تبقى غني، حل المشاكل اللي بتواجه اكبر عدد من الناس، سواء تحلها بمنتج تبيعه ليهم او بخدمة تقدمها لهم. بس كده، مش فاضل غير ان افكرك بشعارنا اللي بيقول: اليوم افضل من الامس وغدا سيكون الافضل. لو عجبتك حلقة النهاردة ساعدنا في نشرها اكتر من خلال مشاركتها على السوشيال ميديا، وطبعا ما تنساش تدعمها بلايك وكومنت. خلصت حلقة النهاردة، لكن افكارنا ما خلصتش. صباحك فل، واشوفك في حلقة جديدة من فكرة الصبح.